السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا المباشر كيما واحد الأصدقاء قلت لهم مع 12 وربع كنعتذر على التأخير اللي خارج على الإرادة ديالنا. كاينين دي كيستيون اللي ديجا تلاحوا في كومونتير، نبداو بهم هما الأولين إن شاء الله، ومن بعد إذا كانوا شي أسئلة أخرين مرحبا. أنا عارف أن التوقيت غير مناسب، كاين الناس كيتغداو واللي ممسالينش، ولكن لا، هادشي اللي عطا عندي التزامات أخرين. كاين ماشي مشكل. هاد الفيديو غادي يبقى إن شاء الله في الجروب. وكنشكر الأخ زكريا الأدمين ديال هاد الجروب اللي عطاني هاد الفرصة انني نبارطاجي معكم لي كونيسونس ديالي والمعلومات ديالي متواضعه بخصوص مسطره الهجريه لكندا والمراحل اللي خاص يكون منها. انا ما كنقولش على انني كنعرف كل شيء، ولكن داكشي اللي كنعرف غادي نبارطاجي معكم. وكذلك انا لست مستشار هجره، وما كناخذ حتى شي مقابل على هاد المعلومات اللي كندير، انما هي حيت انا وصلت في الاول فاش بديت كنبحث لقيت ناس كيعطيو المعلومه، وعلاش لا انا هاد المعلومه اللي خديت نعطيها لناس اخرين، وهكذا باش تعمل فائده ان شاء الله على كل شيء. نبداو ان شاء الله الاسئله. كاين السؤال الاول ديال فاطمه الزهراء ادريس، كان سولاتني على لاكريش. اختي الكريش انا ما عنديش وليدات وباقي ما مشيتش لكندا باش نجاوبك على الكريش. هاد البت دايرين ان شاء الله الاسئله المتعلقه بمسطرة الهجرة لكندا. انتي مدام فاطمة الزهراء تقدري تفيدينا اكثر مادام وصلتي للمرحله ديال الانستالاسيون لانتيغراسيون في السوسيتي كنديان، يعني دوزتي هاد المراحل ديال لونتر اكسبريس، تقدري تفيدينا ان شاء الله. الا كان شي سؤال تلاح في الجروب ان شاء الله تجاوبي عليه بانطلاق من التجربه اللي عندك ان شاء الله. السؤال الاخر ديال يوسف العرج، لا بروسيدور de faire l'équivalence est-elle indépendant de la procédure profil entrée express. تيسولنا واش l'équivalence procédure d'équivalence ديال واس indépendant على البروسيدور ديال لا خويا يوسف. البروسيدور ديال l'équivalence هي البروسيدور ليسونسيال في البروسيدور entrée express. اول حاجه هي l'équivalence. صيبت واحد الفيديو كومون كريي كونت واس، كيفاش تعمر الفورمولير، كيفاش تخلص. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم في هذا الجروب ان شاء الله اليوم في العشيه ولا غدا في الصباح ان شاء الله. اذا بروسيدور واس هي اهم بروسيدور اللي تقدر ديرها، واهم خطوه من الخطوات اللي تبدا بها هاد المسطره ديال لونتر اكسبريس. علاش؟ لان اولا هي اهم مرحله، وثانيا على انها اصعب مرحله، وثالثا على ان ليكيفالونس كيبقى لك 5 سنين. يعني داك ليكيفالونس تصيبو تحطو يبقى 5 سنين فالابل 5 ans. يعني اول حاجه بالنسبه للناس اللي يلاه غادي يبداو يتفوكاليزاو على البروسيدور ديال ليكيفالونس، هي الاولى حيدوها عليهم. ملي تجي ليكيفالونس يدوز المرحله الثانيه اللي هي تيست دو لونغ، بريباري تيست دو لونغ. وشي الاخر راه غير شكلي وراق خاصك تجمعهم. اكسبيريونس بروفيسيونيل، تراديكسيون ديال لاكت مارياج للمتزوجين، تصاور فيش انتروبروميتريك. هذاك الشيء غير اوراق اداريه. اهم حاجه هو ليكيفالونس والتيست دو لونغ، هادو اهم حاجه بالنسبه للبروسيدور اونتري اكسبريس. السؤال الثاني هو كومون prouver la vente de voiture pour ma preuve de fonds. Quel document scanner. ومكنز ام دي اش. هاد اللي عطا هاد السؤال كنقول ليه بالنسبه الفون ديتابليسمون. شنو هو الفون ديتابليسمون؟ هو ديراه الغوفرنمون كنديان بالنسبه للنوفو زاريفون
العبار ديالو شنو هو بعدا؟ هو المواتي ديال السميك ديال كندا، النص ديال السميك ديال كندا، ياك، ديال 6 شهور. السميك ديالهم كيديروا لك النص كيضربوه في 6 شهور، هذاك هو البلافون اللي دايرينه بالنسبه للسيليباتير شي 12000 كالك. بالنسبه الكوبل 15531 دولار. هادو سي ان فون ديتابليسمون تيقول لك انك تقدر تعيش بها 6 شهور على ما تلقى خدمه. يعني دايرين في لي بيغ دي كا انك تبقى 6 شهور بلا ما تلقى خدمه، وهذيك الفون ديتابليسمون هي تخليك اسيفونيغ ا فو بوزوان، ماكله وسكن وترونسبور، هي اللي تخليك. دابا نجيو كومون بروفي هاد الفون ديتابليسمون. الفون ديتابليسمون اللي قلنا هو بالنسبه للسيليباتير 12000 كاك، هي نورمالمون كيقول لك خاص يكون عندك في الكونت ديالك، الا كان ديالك خاص يكون في الكونت ديالك 6 موا افون سوميسيون. هادي سي اوبليغاسيون، خاص يكون عندك هاد المونطون. الا كان فلوس ديالك خاص يكونوا 6 موا في الكونت ديالك افون لا سوميسيون، يعني لي رولفي بونكير ديال 6 موا خاص يكون فيها هاد المونطون كامل 6 موا. باردون. الا ما كانش عندك الفلوس ديالك 6 موا خاص يعطيهم لك شي حد، وهذا الحد اللي يعطيهم لك اولا خاصو يكون بروش ليك، يا اما خوك يا اما باك يا اما عمك في الكنيه يا اما شي واحد من لا فامي قريب ليك اللي غادي يعطيك هاد الفلوس، ياك. يعطيهم لك كيفاش غادي يعطيهم لك؟ يا اما اسبيس ويا اما فيرسمون شيك ويا اما فيرمون بونكير. من الاحسن ما تاخذهمش اسبيس، اذا كان يعطيك شي واحد الفلوس من الاحسن ما تاخذهمش اسبيس، يا اما شيك يا اما فيرمون. ومن الاحسن يكون شيك باش دير كوبي ديال الشيك تسكانيه تا هو، ولا داك الغوسيت فيرسومون تا هو تسكانيه، ولا فيرمون دير كوبي ديال الغولفي بونكير ديال السيد اللي عطاك تا هو تجوستيفي، ودير اتيستاسيون دو دون. اتيستاسيون دو دون ايريفوكابل، انه عطاك هاد الفلوس ما يرجعش عليهم. لاتيستاسيون دو دون ايريفوكابل كاينه في لي جروب، ولا اللي بغاها نعطيها ليه ماشي مشكل. اتيستاسيون دو دون ايريفوكابل انه انا عطيت لهاد السيد المبلغ هذا سو فورم دو فيرمون سو فورم دو المونطون دو كدا، ولا دات فلانيه من ما بونك نيميرو كدا هذا. المهم لاتيستاسيون دو دون راه فيها كاع المعلومات، ويجوستيفي كيفاش عطاهم ليه. اسبيس راه ما كاينش كيفاش جوستيفي. شيك دير كوبي تشيك، فيرمون دير كوبي ديال الغولفي بونكير ديال السيد اللي عطاك باين فيه انه داز داك المونطون ديالها. هذا اتيستاسيون دو دون. بالنسبه لا فواتور، لا فواتور ما عندهمش ضمانه انه غادي تبيعها، هما كيقول لك بغينا في هاد الفلوس زعما واجدين. طوموبيل دار غادي تبيعها، هذاك الشيء كيبغي الوقت. هما تيقول لك دابا يكون عندك الفلوس، هاد الفلوس يكونوا اسبيس ولا في الكونت ديالك، ماشي عندي دار غادي نبيعها عندي طوموبيل غادي نبيعها. خاص يكون الفلوس واجدين في الكونت ديالك، يا اما في الكونت يا اما شي واحد عطاهم ليك. ماشي مشكل ان شي واحد يعطاهم ليك، بحال مثلا عطاهم لك هاد السيمانه والسيمانه اللي من بعدا درتي لا سوميسيون ماشي مشكل. دونك كاينه اتيستاسيون دو دون ديال يقدر يكون المونطون كامل اتيستاسيون فيه، المونطون كامل عطاه لك شي واحد درتي فيه اتيستاسيون دو دون ماشي مشكل. المهم فلوس راه عندك تدير اتيستاسيون دو سولد من لا بنك، راك جوستيفي ان عندك فلوس. اذا الجوستيف ديال الفون ديتابليسمون شنو هو؟ الا كنتي عندك الفلوس ديالك اتيستاسيون دو سولد ديال لا بنك وسي رولفي بونكير بان هاد الفلوس راه كانوا عندك قبل من 6 موا. الا كان شي واحد غادي يعطيهم ليك، شي واحد يدير لك اتيستاسيون دو دون، سي تاهم خاصك ضروري سي رولفي بونكير واخا ما فيهمش داك المونطون، خاص اتيستاسيون دو دون ايريفوكابل، وخاص الجوستيف بان هاد السيد راه صيفط لك فلوس يا اما كوبي تشيك ولا غوسيت فيرمون، وخاص اتيستاسيون دو سولد من عند لا بنك ديالك انك لاتيستاسيون دو سولد راه كاين الكريتير ديالها، خاص يكون فيها بابي اون تيت كاشي ديال لاجونس، وفيها سميتك وكنيتك وفيها امتى حليتي البنك وفيها السولد ديالك. ودو بريفيرابل ان يزيدوك اتيستاسيون اخرى اتيستاسيون دو نون انغاجمون كوم كوا بانك راه ما عندك
حتى شي اونغازمون وما عندك حتى شي كريدي. يعني لا بنك خاصك تاخد من عندها دوز اتيستاسيون، اتيستاسيون نو اونغاجمون عندهم ما عندك حتى شي كريدي، اتيستاسيون دو سولد، وزيد عليهم اتيستاسيون دو دون، وزيد عليهم الجوستيف ديال الفلوس كيفاش دازوليك. هادو هما الوراق اللي خاصين بور جوستيفي الفون ديتابليسمون، وكتسكانيهم وكتحطهم في لاكاز اللي مخصصه للفون ديتابليسمون، سواء بالنسبه لونطري اكسبريس، سواء بالنسبه النوميناسيون اللي عنده النوميناسيون. بالنسبه للاخوت هذا اللي عنده شي سؤال يطرحوا مباشره في الكومونتير نجاوب عليه. وكما قلنا فواحد البث مباشر قبل من هذا، الناس اللي يلاه بادين تيسولوا على البروسيدور ديميغراسيون سيرتو لونطري اكسبريس، خاص 5 ديال الشروط. الشرط الاول هو الدبلوم، خاص ضروري الدبلوم يكون من الافضل يكون باك الفوق. الباك الناس اللي عندهم الباك راه مقبول، حتى هو عنده ليكيفالونس ديال لي بوين. راه الباك ما يقولش واحد راه انا عندي الباك ما يمكنش ندير به شي حاجه، الباك راه مقبول عنده ليكيفالونس ديال لي بوين ديالو. حيت بعض المرات كيمشيو شي ناس كيمشيو عند كونسلطون ديميغراسيون، تيقول ليه راه عندي الباك، تيقول ليه لا اسمح لي ما يمكنش، ولا كيقول لي عندي باك بلس 2، كاين اللي كيقول لي باك بلس، تيقول لي لا اسمح لي ما يمكنش. الباك راه مقبول، الباك عاطينو 28 نقطه، هي صافي 28 نقطه راه والو، ولكن راه مقبول. يقدر يكون عندك 28 نقطه وعندك الشيء الاخر، مثلا تيست دو لونغ مجهد فيه، عندك سي 2 في لي زيبروف، يقدر يكون عندك لونغلي، يقدر يكون عندك اكسبيريونس بروفيسيونيل خطيره، وعندك الباك، الدوسي ديالك راه مقبول. هنا الباك راه مقبول، وتا النيفو باك راه مقبول. الناس اللي عندهم النيفو باك وداروا تكنيسيان ياك، وداروا تكنيسيان وطلعوا باغمي لي بروميي، وداروا تكنيسيان سبيسياليزي وخداو الدبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي، راه الا درتي ليكيفالونس راه يعطيك باك بلس 1. الناس اللي عندهم نيفو باك وعندهم تكنيسيان سبيسياليزي في لو بي بي تي، راه ليكيفالونس باك بلس 1، يديروا ليكيفالونس عند واس وان شاء الله غادي يعطيهم باك بلس 1. انا كنبارطاجي هاد المعلومه باش كاين شي واحد، كاين شي اخوان اخوات مشاو عند بيرو ديميغراسيون، والبيرو ديميغراسيون هو خاصو دوسي مقاد، ما خاصوش يصدع راسو بشي دوسي مبورش. حيت الا كان دوسي مبورش وما جابش هذاك السيد النقاط، هذاك السيد غادي يبقى يمشي ويجي عليه، غادي يصدع عليه دماغه. والبيرو ديميغراسيون السلام عليكم من الاول غادي ياخذ منك واحد 1000 درهم ولا 2000 درهم ولا كاع 10000 درهم باش يبدا لك الدوسي. ها هي شدها، وما عندوش غرض في انك تمشي ولا ما تمشيش. هو غادي يقول لك اشنو، يقول لك جيب لي التيست دو لونغ في هذه النقطه، وجيب لي هذه وجيب لي هذه. الا ما جبتيهمش داك التيست دو لونغ مثلا ما نجحتيش فيه، يقول لك اسمح لي انت اللي ما جبتيش التيست دو لونغ، فهمتيني. ولذلك فانه حنا علاش حنا ولا الناس اللي قبل منا اللي داروا هاد لي فيديو علاش كنديروا باش نقولوا على انه البروسيدور ديال اونتري اكسبريس راه سي فيزابل انك ديرها بوحدك بلا بيرو ديميغراسيون. داكشي اللي غادي يديروا لك بيرو ديميغراسيون تقدر ديرو راسك، تقراها شويه يكون عندك الراس شي. الا ما بيناتنا انا ندوب بصراحه بحال الخوت، الا ما قدرتيش تقرا جوج سطوره في الانترنت وتجمعها في دماغك وتتبع البروسيدور قبل ما تمشي لكندا، صراحه نكونوا صراحه، الا ما قدرتيش تجمع جوج سطوره في دماغك وتعرف البروسيدور شنو خاص، تعرف ان ليكيفالونس خاصه وتصيفطها وتجيك ليكيفالونس، وتعرف انه تي اف خاصك دوزو في سي سي اف ولا في الريزيدونس مثلا، وخاصك تبريباري هادي وتجيب هاد لي بوين باش يكون عندك هاد لي بوين، وتجمع وراقيك والاكسبيريونس بروفيسيونيل وترجم هادي وتتبع البروسيدور. الا ما كانش عندك هاد الكفاءه انك دير هاد الشيء، راه بلا ما تمشي ليه. سي فري انه كاينين الناس اللي مشاو عند بيرو ديميغراسيون ومشاو عن طريق ديال بيرو ديميغراسيون، ولكن شنو هو الثمن؟ انا كنعرف ناس وصلوا 5 المليون وباقي ما مشاوش، وصلوا ل 5 المليون عطاوها للبيرو ديميغراسيون وباقي ما مشاوش. وبيرو ديميغراسيون علاش كي اورينتيك؟ بيرو ديميغراسيون كي اورينتيك على كيبيك،
عند الاغلبيه عندهم غير لاغريمون ديال كيبيك. الا شتي الناس اللي عندهم لاغريمون ديال سعد النوري، سعد النوري، السيت ديال لوفيسيال هو canada.ca، www.canada.ca. تدخل لاكاز ديال ايميغراسيون وتدخل من بعد لونطري اكسبريس وتقرا. ولا خصك شي معلومه مرحبا دوز عندي نعطيك المعلومات، ولا ادخل لي جروب ديال ليميغراسيون اونطري اكسبريس، دخل لي جروب باش تاخذ بزاف ديال المعلومات. رجعوا لي بيرو ديميغراسيون. البيرو ديميغراسيون كيوجهك لكيبيك. علاش؟ لانه هو كيكون عنده غير لاغريمون ديال كيبيك. اغلبيه لي بيرو ديميغراسيون اللي عندهم لاغريمون ديال لونطري اكسبريس راه 5. الا دخلتي السيت ديال البيرو ديال كونسيتون، كاينين 5 في المغرب كامل، كاين 5. باش نكونوا واضحين، انا ما غاديش نقول سمياتهم، ولكن الاغلبيه ديالهم راه عندهم غير ديال كيبيك. يعني داكشي الانسان فاش كيمشي عنده تيقول لي لا، من الاحسن دوز كيبيك. كيبيك راه مسدوده، اريما راه مسدوده. اريما راه مبلوكي دابا، اريما راه باقي ما بداتش، راه عامين دابا هما مبلوكين. وكاع الا دخلتي لاريما فيبل شونس انك تهز. دابا اريما ولات بحال لونطري اكسبريس، هي بالسكور، عندك السكور طالع دوز، ما عندك السكور ما تدوش. ودابا في لا بونك ديال البروفيل عندهم، راه عندهم عران ديال البنات باقي ما هزوش، ولا هزوا غيهزوا غير النقعه ديال البشر، على اللي عندهم البروفيلات المخيرين. ولذلك انسان يدير شويه ايفور ويقرا شويه لونجلي ويدوز بارتي اونطري اكسبريس. لونطري اكسبريس ما خاصهاش لونجلي، نكونوا واضحين. تقدر دوز على التواف وتجيب فيه نقطه زوينه ويهزوك في لونطري اكسبريس. غير هو يكون عندك مشكل في الانتيغراسيون تما باش تخدم ولا باش هذا، هذاك فيلم اخر. ولذلك انا كنقول انه بالامكان ان الانسان يدير الدوسي ديالو بوحدو ويتبع الاجراءات ديالو. وكنعرف ناس بزاف داروا هذه القضيه، تبعوا الاجراءات ديالهم دقه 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 دقه، تسهل عليهم الله ومشاو. وكنعرف ناس اللي داروا بيرو ديميغراسيون عن غير معرفه، وداك البيرو ديميغراسيون وجههم لكيبيك، سوا مون بروجي كيبيك ولا سوا اريما، وبقاو تما حاصلين. الفرق ما بين اريما ولا مون بروجي كيبيك ولونطري اكسبريس هو لونطري اكسبريس محلول العام كامل، ما عندوش ان كوطا. الكوطا اللي عنده هو داك السكور اللي خاصك تجيب. دابا 449 وقيله، قبل كان 433. كل شهر كيهزو 2 مرات، كل هزه كيهزو 3900. اريما قبل كان عندها 5000 العام كامل، دابا عندهم 43000. وجات الحكومه الجديده نقصاتها 40000 في العام كامل، وباقي ما هزوش. يعني غادي يهزوا 40000 وغادي يحبسوا. لذلك ان لي شونس كاينين في لونطري اكسبريس اكثر من اريما. الانسان يتبع يقرا، يتبع المراحل ديال لونطري اكسبريس ويكون خير ان شاء الله. اللي عنده سؤال جاوبنا السؤال. سعد النوري، السيت اوفيسيال قلنا هو canada.ca. يوسف مصباح، حاج نور الدين شفرا الخوت، حاج نور الدين شفرا الخوت. عاد ما كنعرفش شكون هو الحاج نور الدين. عندك شي سؤال طرحوه على الاخ. minimum d'expérience professionnelle avant d'entamer procédure s'il vous plaît. الهيرش محمد، سير هيرش محمد. مينيموم ديكسبيريونس هو عام هو المينيموم، ولكن عام مينيموم تدخل به، ولكن خاص يكون عندك لي بوين في بلايص اخرين، سواء في لاج سواء في اللغه، ياك، باش تريكوبيري داك ليكسبيريونس اللي ناقصه. ليديال في ليكسبيريونس بروفيسيونيل ان تكون عندك 3 سنين. الا عندك 3 سنين ودوزتي تيست جبتي فيه 7 كيعطيك 25 نقطه زايده. الا عندك فرق ما بين عام و3 سنين هو 25 نقطه زايده، ولكن المينيموم راه هو عام.
اللي عنده شي سؤال يتفضل. الهرج كتب لي اشنو عندك لاج والاكسبيريونس والدبلوم اللي عندك باش نشوف نقول لك الحظوظ ديالك. كاين سؤال في ديال وفاء ميرفت كتسول ديري بور لا نوميناسيون بروفينسيال. La nomination provinciale, ça dépend من province. واش ساسكاتشوان، مانيتوبا، نوفو برانسويك ولا اونتاريو. اللي كنعرف لونتاريو، لونتاريو عندها 3 شهور، 3 شهور ديال التريتمون ديال الدوسي في لا موين، 3 شهور. autre question ديال وفاء ميرفت. autre chose, y a-t-il des procédures pour accrocher un contrat au Canada? الكونترا يعني كندويو على بيرمي دو ترافاي. بيرمي دو ترافاي خاص يكون عندك كونتاكت مع لومبلويور، كونتاكت مع لومبلويور ولا مع بيرو دو ريكروتمون، ويعجبهم البروفيل ديالك كيصيفطوا لك كونترا، كتمشي للكونسولا كيصيفط لك بيرمي دو ترافاي، كتمشي للكونسولا كيديروا معاك لونترفيو. يعني خديتي بيرمي دو ترافاي من عند لومبلويور، ماشي يعني صافي راه مسوق راه غادي تمشي، كيدوزو معاك لونتروتيان في الكونسولا. لونتروتيان في الكونسولا كيشوفوا واش في يديك ولا ما في يديكش في الدومين بروفيسيونيل، يعني داك البوست اللي غادي ليه واش انت كومبيتون انك تشدو. وكيشوف عاوتاني اللغه، مثلا الا جاك بيرمي دو ترافاي من عند لونتاريو كيشوف واش عندك لونجلي ولا ما عندكش. ولاجون اللي كاين في الكونسولا هو اللي كيحدد واش تمشي ولا ما تمشيش. يعني واخا يكون عندك بيرمي دو ترافاي، الا بان ليه هو انك ما عندكش في يديك ولا ما عندكش في اللغه ولا هذا، ما يعطيكش الفيزا. هادشي اللي كاين. سؤال ديال عبد العالي حرقاني. اسكو سي فري لا سيمولاسيون de SGC de score extraction sur le site CIC n'est pas exact et que lors de la création de compte entrée express tu auras plus de points. خويا الا حسبتي لي بوين ديالك كما هما، زعما ما نقصتي حتى حاجه وما نسيتي حتى حاجه، داك السكور هو اللي غادي يعطيك السكور في الكرياسيون ديال لونطري اكسبريس. عند لونطري اكسبريس ما كاين حتى حاجه، كيعطيك كاع لي بوين اللي بحال مثلا نعطيك واحد الديتاي في لي بوين اللي عاطينك. كيقول لك الا ما دوزتيش، الا دوزتي تي او اف وما دوزتيش لونجلي عندك 15 بوين. يعني الا جبتي قل من 4 ولا ما دوزتيش كاع الايلتس عندك 15 بوين. يعني هاد 15 بوين عاطينها لك حيت دوزتي تي او اف كوم بروميير لونغ، وعندك 15 بوين اديسيونيل. الى بوين اديسيونيل كيعطيوها الناس اللي ما دوزوش الايلتس ولا اللي عندهم بوين قل من 4 في الان سي ال سي ديالهم. فهمنا؟ يعني هاد 15 بوين تقدر الانسان ما يحسبهاش، يقول انا ما مدوزش الايلتس ما يعطيونيش 15 بوين، كيعطيوها لك واخا دوزتي واخا ما دوزتي كيعطيوها لك. صافي ان هاد السيد هو حسب لي بوين ديالو وما حسبش هاد 15 بوين، وفاش كيدخل لونطري اكسبريس كيعطيوه ديك 15 بوين. اللي بغيت نوصل هو انه الا حسبتي النقاط ديالك مزيان غادي تلقى النقاط ديالك هما النقاط اللي في لونطري اكسبريس، لا اقل ولا اكثر. سؤال مينيموم ديكسبيريونس. سي الهرش محمد عند 23 عام، انجينيور تبارك الله. 6 موا ديكسبيريونس. واه سي الهرش راه ملي نقول لك هو انه تتبع حيت المشروع ديال ليميغراسيون سان بروجي كيدير دون الطون، خاص تمشي معاه. المهم هو انك تقتنع بانك باغي تهاجر. مادام يكون عندك القناعه صافي صممتي على انك غادي تكمل البروسيدور ديال الميغراسيون. راه انا شخصيا راه دابا صافي 2 زون. هذا هو العام الثاني اللي انا في البروسيدور. العام اللي فات دوزناه في الوراق والتي اف والتراديكسيون هذاك. صافي دير انه ستيب باي ستيب. انت عندك دابا ناقصك ليكيفالون، ناقصك ليكسبيريونس. غتبدا دابا بالليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك. غادي تدخل لويس السيت ديال ويس
www.wes.org ودير ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك، تشوف الوراق اللي خاصين تصيفطهم ليه باش يعطيوك ليكيفالونس. داك ليكيفالونس اللي عندك كيبقى فالابل 5 ans. او ميم طون تبريباري التيست دو لونغ تي اف. تبريباري تدخل لي سيت ديال البريباراسيون ديال تي اف، وهاد 6 موا اللي باقا عليك غادي دوزها في البريباراسيون ديال تي اف وديال وليكيفالونس ديال ويست. اون فوا تكمل عام عندك الحق انك تدفع. غير هو كيما قلت لك عام ما غاديش تعطيك النقاط بزاف. الوغ الفو غونفورسي بالتي اف تجي فيه نقطة مزيانة. ومن الأحسن أنك دير الآيلتس، دير كور دي سوار ديال لونجلي شوية، دوز الآيلتس باش سينو خاصك تقلب على نوميناسيون ديال شي بروفانس. انا ما عرفتش اكزاكتومون شحال تجيب. 23 نقطة راه جو بونس 23 نقطة راه تعطيك 110 بوان. 23 عام يعطيك فوالا 110 بوان. والتيست ديال الانجينيوري وقيلا غادي يعطيك 135 بوان ولا ما اعتقد. اذا يبقى لك التويف خاصك تجيب فيه شي نقطة مزيانة، تبريباري ليه مزيان، تجيب فيه نقطة مزيانة ويكون خير ان شاء الله. 135 فوالا 135 عندك 110 فلاج و 135 في الدبلوم ان شاء الله ديال الانجينيوري. و التويف اللي جبتي فيه 116 راه انت وصلتي تبارك الله، راه كاين الخير. يعني ما تحتاجش ليك 3 زون اكسبيريونس، حيت لاج عامل مهم في عندك لاج ما بين 20 و 29 كيعطي 110 ياك، ما بين 20 و 29. يعني هاد ترونش ديال لاج هي فين خاص الانسان يدفع. غير هو المشكل اللي كيكون هو انه ما بين 20 و 29 الانسان ما كيكونش مكمل قرايته، ولا ما كيكونش عنده اسي ديكسبيريونس. بحال سي محمد ما عندوش اسي ديكسبيريونس. وغالبا الناس اللي كيفكروا في كندا كيكونوا ديجا ديباساو 30 طون، كيتقهموا من البلاد كيتقهموا من البلاد وكتبدل لهم العقليه وكتبدل لهم التفكير، وكيبداو يفكروا في حوايج اخرين، في وليداتهم فين يكبروا، في بزاف د الحوايج. لذلك كتختامر لهم فكره الهجره في دماغهم مزيان، عاد كيبداو البروسيدور. شوفي شي سؤال اخر. السؤال الاخير، اغلب الناس يكون مجموع النقاط حوالي 400 نقطه، فما هي الطريقه للحصول على ترشيح المقاطعه؟ يعني لو تشرح لنا الموضوع بشكل مفصل وتعطينا نصائح. 400 نقطة راه مزيان، حيت كاين اللي كيوصل عندهم 380 370 390. حيت ماشي ساهل بالسيستم اللي دايره وزارة الهجرة الكندية. ماشي ساهل باش توصل لداك السوي اللي باغيين. علاش؟ لانهم هما بالعاني دايرين هاد لاغري دي نوت باش ياخدو النقعه ديال البشر، خيرات المجتمع، الادمغه، لي الماتيير ديال المجتمع اللي كياخدوش اي واحد باش يكونوا مزيانين، باش يخدموا لهم المجتمع ديالهم الكندي. لذلك هما ما خاصهمش اي واحد يدخل لهم الكندا. لذلك كيعزلو بالنسبه للمغاربه صعيب، ولكن بالنسبه للبلدان الاخرين راه ساهله عندهم. الشناوه والهنود وهذاك الهنود راه طياره في القرايه دغيا